السلام عليكم، صباح النور. donc فيديو جديدة، réaction جديدة على هذا اسمه صابر السيري. قال لك public ال gaming هوكش مش متاع موزيكا و drill. تراه خلينا نسمعوا رايه. هي السيت من ال clash ما ربحناش حاجة كبيرة يا حوم، صدقني ما ربحناش موضوع كبير. قصده من اللي ال clash راه. ربحناه وجيعة الراس، ربحنا rappeur متقلق اللي هو الفرابي، فسخ ال titre نتاعو malgré هو clash. شنيا السيت ال clash؟ حكيناها، تخدم clash باش تضرب بيه كيما رابرات العالم الكل. هو دخل في clash زاد فما النية باش يوري روحه، فسخوا ال clash يا حوم. مناش؟ من ال public، من ال public العنيف اللي حكي. public عنيف. الانسان هذا اول حاجة ما عندي معاه حتى مشكله، اما عرضتني الفيديو هذا والله حبيت نعطي راي à propos ال public نتاع ال gaming وال rap وال liaison اللي صايرة ما بيناتهم. وهو تو وهو قاعد يحكي ما يحبش يقول اللي راهو الفرابي فسخ اول حاجة فيديوهات ولا diss track اللي هو عامله، جرت ال track اللي هو عامله خايب ياسر، خايب لا يرتقي، بيران ضعاف. تشبيه ما يحبوا، انا ما فهمتش عليه العباد ما تحبش تقبلها الحكاية هذه. بيران ضعاف شنيا قالوا؟ اش قال هو؟ لحظه. هو دخل في clash زاد فما النية باش يوري روحه، فسخوا ال clash يا حوم. مناش؟ من ال public. يدي ما دخلوا حتى شيء ال public يا ودي، هو ال track نتاعو على الحيط. هاني انا شبيني لقيت، انا لقيت برشا سب جاي الفرابي اكثر من اللي جاي الباد بوي. quand même في باد بوي فما كومنتيرات وفما حاجات معناتها، فما عباد معناتها تتبع فيه وعاجبها ال track. فالراب الكل يسبوا فيه، ال track على الحيط. هذا قال لك في سليب وسيف نحوس في ال marché، هذا في clash فاش تحكي؟ donc بالرسمي ما يحب، فهمتش عليه ما يحبوش يقبلوها اللي بالرسمي track ضعيف، مش track اللي بالرسمي مش عادي تخليك تقعد تسمع فيه من هنا اصلا تقول فيش قاعد يخرم. من ال public العنيف اللي حكينا عليه. ما عنده حتى دخل public. ما حبوش نعاود. لوم روحه هو على خاطر هبط حاجة خايبه. نكره الاعاده، وبالرغم اللي هبطنا احنا story وكتبنا في story، باش نقرا لك juste معناها tranquille اللي هب story اللي كتبناه. من اللي عمره 17، من اللي عمره 17 وهو gamer، فشل في قرايته وهنتل دارهم، في عمره 25 دورها stream في marché ال gaming، يضر في الجيل يا حوم. والله. يضر في الجيل معناه يشخشب فيهم على قرايتهم وعلى التركيز على مستقبلهم. هو اللي تو اللي يسمعه هو يقول ingénieur قد الدنيا، او تو ولا يفتي اللي ال gaming هو معناتها نعش حاجة خايبة ويشخشب. والله انا هذا نسميه هزان ونفضان، هذا يتسمى هزان ونفضان. ما فهمتش دخل ال gaming، ما واحد يقل ويدل في كل شيء، ريت في اي حاجة في الحياة هذه تكثر منها، فهمتني؟ حتى حاجة باهية تكثر منها تولي خايبة. اما باش تردها انت source نتاع معاش نتاع تضييع وقت، ولا source نتاع انك تضيع حياتك ليه جملة. فهم برشا عباد برجولية منعت حياتها بال gaming، برشا عباد نعرفها خرجت بالرسمي بعد على المخدرات وعلى الحاجات الخايبة بجرة ال gaming. تجي انت تو تحط ال gaming وتخرجه comme si هو ال source نتاع الشر في الحياة. streamer هذيك هيك streamer اللي دخل ال marché ال rap وضر ال mouvement يا سيدي، حكيت عليه المرة اللي فاتت و حكيت عليه bien sûr في ال react خدمة أخرى، لكن صدقني يا سيدكا il a détruit ce qu'ils ont construit les deux rappeurs، يعني les deux rappeurs، les trois rappeurs. فهمتش انا. خاطر الفرابي دخل dernièrement. فهمت فاش قاعد يحكي. يا حومة. كليش شوك هذيك هي الفانات يا ودي، مش كليش شوك هذيك هي الفانات. فما عباد فانات fanatique ب rappeur معين. يتبعوه. كي ما فهمتش انا علاش حتى كلاي عنده راهو فانات مخ كيف. وقت اللي صار ال beef بينه وارماستا، راهو ارماستا هرسلوه، اما ارماستا انقذ روحه، مش ما نقولش بال diss track اللي عمله، mais بال hit اللي هو عمله. ما فهمتش معناتها انا حط هو الراب في شيرة وال gaming هو اللي فزت في أمة محمد الكل تو. معناها هذايا résultat نتاع clash. فما par exemple بدي الرجل كلي فالربي كلي 10 دقايق طلب السماح، وانا كي جيت في بلاصته نطلب السماح. يمكن 10 دقايق من عند بسيكوين من كيفاش فصلك من اخي ما فما تي انا نطلب السماح، تي عنده الحق باش يفارع هو تخلي يحب يجلس، كان ينجم يقعد جو باهي مريقل tranquille يتفرج من البعيد وحده وحده. هبط فيديو قال لك انا خويا باش نجس ياك وجس كلي كف. واحد يرياكتي حشى روحه وهز حكاية منه خدم بها في جهة اخرى، شنية مربوحه on sait pas. يعادي الرابورات باش يضرب باش يعاركوه، هو عيب عيب عيب، صدقني يا سيد. شنو العيب؟ صار عيب quel que soit من السيد اللي رياكتي ولا من الذري هذايا، والذري هذه مسيك ال rappeur كان يعمل سواري، ينظم سواري ما يجيوش. هاي مالا نأكد لك كان يعملوا كان هو اللي ستريمي هذا ولا ال youtuber ولا اي واحد معناتها داخل في ال digital تبع ال gaming، كان هو يعمل meeting فهمتني، يتقابلوا في بلاصة معينة وانت تعمل meeting تقابلوا في بلاصة معينه، صدقني انت ما يجيك حد، انت بالرسم ما يجيك حد. وبرا شوف هكا فما برشا يوتيوبرات تاع gaming عملت meeting لبرا كيما دراكو وكيما مكي وكيما برشا عباد اخرين، وشوف قديش جاوهم انت، شوف قديش جاو. شوف عزيزوس وقت اللي مشى فما برشا راهو، اسمعني باش نكون معاكم واضح، فما برشا راهو في عباد في ال gaming وفي الستريمريت راني contre هم فهمتني، انا نحكي en général، ما نحبش نمشي spécifique في عباد معين. اما انت كان تعمل meeting تو ما يحضر لك حد، والله لا يحضر لك حد، والله اصلا تمشي في الشارع يمكن ما يعرفك حد. وهو ما كان يعملوا meeting تشوف قديش العباد تتعبى. باش تقول لي فروخ صغار، فروخ صغار ولا فروخ كبار، ما هو الكلها تسمع، الكلها تمشي للستاد والكلها تغني والكلها تسمع راب. عرفتوا نتاع اربع حيوت ما يخرجش يا حام، il bouge pas في ال réseau، ما عندوش مع ال extérieur. غلط غلط غلط. drill معناها هو يعرف موزيكا drill و cagoule ويسوق موتورات compète وجيتور وفايق. تو انت تحب تقول لي اللي العباد الكل توا ترابي للجماعة اللي تفهم موتورات وتفهم ما فهمتش تحط في ال cagoule، عاد يمشي رابي السكليستي وكاو. عباد ترابي للعباد للصغار وللكبار وللعباد، اي عبد انسان يحب يسمع فهمتني، واي انسان يفهم في الراب، اي انسان قاعد يسمع يفهم في الراب، وذاك تسمع من عنده الحقيقة، مش انسان هذا يمشي يحل خويا مش عارف يحل concert ينفيتي فيها الرابيرات الكل ويقعد يرابي لهم، مش قاولك انت يا اختنا ويختاه من ال public ويخليها كيك. ضايعين يا حب، صدقني ضايعين. كي تشوف انا ça m'a choqué يا سيدي، صدقني ça m'a choqué. عندي تكتيك نحكي على شخصية يا حوام، يعني في قبية من بعد شهرين يوم. انا عندي تكتيك خذيته من عند حبايب، حكاية في الانستغرام، انت بكشي روبو انت. هذا اسمعني، هذا الانسان يمكن انا فاهمه تشوكا من ال mouvement تاع ال gaming في الراب، معناتها بالرسمي كيف بدا فما انسان هو نقولش mouvement تاع gaming من العباد اللي تبع ال gaming وتلعب بالرسمي fanatique، يحبوا انسان يحبوا rappeur، راهو ما وين يمشي هو يتبعوه فهمتني. وانا نقول لكم اكثر community fidèle في ال digital هي ال community نتاع ال gaming، surtout اذا راهي معناتها تحب streamer ولا تقعد تتبع فيه ولا تقعد تتبع فيه ولا معناتها تقعد تتبع فيه وتحبه، راهو تقعد وين هو يمشي تمشي معاه، ينقلش plateforme اخرى، تطلع plateforme اخرى مش كيك اسمها مانيش عارف زبندقلوش، يمشي يستريم فيها هو يمشي يتبعوه. فهمتني صاحبي؟ وهيك اللي صار للفرابي، فسخ ال titre نتاعو، هو الهدف. خاطرو خايب. يتنطر بيه، فسخ. يتنطر بيه يا ولدي، يهديك ربي، شفي يتنطر بيه؟ يزي يا ولدي. énergie زيد، صدقني مصولو ال énergie نتاعو. انا لقيت لهم التكتيك مالف قبل، اول ما بديت نفيق الصباح، انا عندي صباح حطمني ياسر الصباح، ماذا بيك ما تقابلنيش الصباح. ليه ضايع؟ نلوج عليه ونبذل مجهود مش normal. السيد هيك اللي كتب ال message وينه توا؟ ما عادش ما نقراش جمله باللي تحب انت. فما واحد من السيت كام تاع العراق. راني واسمع، راني ما عنديش مشكلة معاه الانسان هذايا، اما انا ضد تفكيره وضد تخمامه، ونحسه تخمامه و les conclusions نتاعو مبنية على متشوكي كيفاش ياسر. برا ناخذ بسيكوام معناتها ك exemple، متشوكي كيفاش بسيكوام عنده communauté تبع ال gaming fidèle اللي هو وما فهم شيء، يمكن اول مرة يلاحظها، ويقول لك مثلا ما يفهموا حتى شيء. كي كان تمشي تتفرج في السيرفرات RP، العباد كيفاش تخبط في ال diss track ويكلاشيو في بعضهم، serveur و serveur اخر و player و player اخر، تقول يا bro منين جاو هذوما؟ كيفاش عندهم talent؟ بالله فما برشا عباد قاعدة تربي خير من موك والله. تسمعها تو نهار نعملوا عليهم فيديو بالرسمي، تسمعهم يربيو خير من برشا رابيرات راهم موجودين. فيش قاعد تحكي في الكلا يودي؟ فما برشا عباد ما كان يسمع بيهم حتى حد، ما كان يسمع بيهم حتى حد بال gaming ولا يسمعوا بيهم، نحكي في ال domaine تاع الراب، يفهموا ويرابيو مليح مليح مليح، اللي انت يمكن كان نقول لك اكتب لي بارتا ما تعرفش تكتب. انا نحكي معك كي مش كيف تفكيره هو، فما شكون ربي يهديه. شنو باش ناخذ نتفرج في هذا ترى؟ حكينا عليه ويلزمو يتعلم ويلزمو هو streamer بسيكوام، بسيكوام باش حي السيت هنا يثبت لك اللي هما خداهم ال hip hop. hip hop. زوز تيتروات، معناها كان جا مهبط 50 titre يرى ما احتلوا تونس يا حوم، ويقولوا هو المش normal ويطير تيران والجو هذاك. رابيرو زوز تيتروات، معناها كان جا مهبط 50 titre يرى ما احتلوا تونس يا حوم. ايه يا اخي بالك دافع لهم فلوس، هو دافع لهم فلوس، هو معناتها قال لهم بالسيف؟ ما قال لهمش بالسيف. فما عباد قاعدة تراب، دي جي كوستا يرابي من 1900 واش، وهو وحده وحده قال الدنيا نفوس. سبحان الله، هو ريت دي جي كوستا يكتب اغنية يغنيها هو ما يتقبلش من عند ال public، يغنيها واحد اخر تتقبل من عند ال public. رابيرو المفضل يا حومه مهبط زوز تيتروات عام في عام كامل يظهر لي، ويقولوا هو المش normal ويطير تيران والجو هذاك. رابيرو زوز تيتروات، معناها كان جا مهبط 50 titre يرى ما احتلوا تونس يا حوم. ليت عنده مشكلة مع ال mouvement. هنا يثبت لك اللي هما خداهم ال hip hop وكستريمرات هما هو streamer بسيكوام، بسيكوام باش حي السيتكا حي ب streamer، معناها محمد الجندوبي صنع موضوع وخلى بسيكوام vivant. موزار en tant que rappeur وزيد streamer، فما كلي streamer تاع العين حاشاكم يا سيتكا يطحنوا له، ماهيش شتيمه هي، معناها الكلمة اصلا يطحنوا له، قريت عليها ما جاية من الطحين والريق هذاك، يطحنوا له اصل. ما فماش علاش par rapport فما برشا ستريمرات ال viewers نتاعها تعمل فيوات اكثر من بسيكوام، برشا برشا. اسمع اسمع، الانسان هذا شوف. des streamers، معناها des streamers gamers حاشيكم يطحنوا البسيكوام عيني عينك. رانا بالله نقصت ليا درج ليا، استغفر الله، ليا دقيقتين من اللي بارتاجيت واللي نحكي نفس الموضوع. لكن ما شاء الله منضبطين. كيما فما نقابة تاكسيات زاد فما نقابة نتاع ستريمرات، لامين بعضهم عاملين كوميتا وكل واحد يسيبورتي في الاخر في النيمو، او كتصير قداش من compétition، كل مرة واحد يريدي الاخر ويدزوا مع بعضهم. هذيك هي مرة عندي مرة عندك في النيمو، قداش من مرة واحد يبدا ناقصينه سوايع يولي هو صاحبه ما يحلش stream باش صاحبه ينجم باش فانيتو الاخر يمشي يتفرج هو عند صاحبه باش يمشي يكمل ال watch hours نتاعو. و entre parenthèses يا سيت كا، فما سيت كا يسكن في l'Europe، تعرف. بالطريقة هيك راهو يحطم في ناس physique، ماهوش كيما ال gaming كيما حكيت لك GTA Warzone والطريقة هذيك. Ils comprennent pas، c'est ça le problème. ومشكل اخر يا سيد كرم، اللي راهو في صحفيين يخدموا في الاعلام عندهم 40,000 وتاخذ ال clash نتاع بسيكوام ما شاء الله عامل 10 fois plus، 10 مرات اكثر منه. كيفاش تفسر لي انت اللي هما الزوز رابريت هذوما في ال top نتاع ال marché الايامات؟ نحكي معاك في ال top، صحافة الخليج تحكي عليهم، مش انا نحكي عليهم. واحد عامل من الارقام، ما هيش وحدها الارقام، ناس ما عندهاش ارقام وما صوتها يوصل يا حومه، ما شاء الله، ما عندي ما ومعناها يعني تغش بها كيما شفنا كيما هيك. منين ليه هو معناها ما عندوش دخل، ما شاء الله، تاك تاك تاك. الهادي زعيم. القلب هادي زعيم تو. باش يبيعوا، استغفر الله، باش يبيعوا sponsor. صدقني النتيجه، انا déjà حاضر سكريبت، هو صحفيين اللي ينقدوا في معناها عطيونا خويا شفما، وين وصلت القضيه؟ هي انتم مرنخينهم في السجن. العفسة مع الجزائر، انا مع يا حسيلو لب الموضوع اللي هو يقول لك خويا، يقول لك ال public ال gaming ما يفهمش. بالنسبة لي انا ال public نتاع ال gaming اكثر عبيد تفهم، شابعة موزيكا، هذيك هي خويا، عندهم fanatique بال streamer نتاعهم. ال gaming خرج برشا عباد خرج برشا عباد ترابي وما يعرفها حتى حد، يودي في GTA RP وبرشا برشا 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 حاجات، وهذا لا يفسد بالود قضية. انا نشوفك كان يمكن تقول اللي الفرابي كلي كف خاطر ال track نتاعو خايب ولا ال diss track نتاعو خايب، هكا كان نفهم. كما باش تولي تحكي لي تقول لي ليه choqué وال mouvement تاع ال gaming قاعدة تفسد، لا تفسد لا شيء يا ولدي. ال mouvement تاع ال gaming تعرف ترابي خير منك، هاك انت وراك معناتها tableau de son ولا مش عارف شنو تسميه هذاك وما تعرفش تكتب حتى زوز بيران. ما عنديش مشكلة معاه par contre الانسان هذاك، فهمتني، نحكي على صابر، اما رايو انا ضد رايو، وهذيك هي، وكل واحد وشنو يشوف. اما ذي هي خانتها ذريحة قالت مسحورة وكاو، ما قدوش رواحهم، شافوا الاخر ال public نتاعو يسرق ومكبش فيه دورها ما يفهمش. انا هذا نسميها الزين ونفضة. يلا السلام عليكم.